السلام عليكم ورحمة الله. Toujours محلات أبو هند دايما بجديد. جيناكم سلعة جديدة غير ب120,000. هذو راهم تاع les strass، راهم من الفوق ومن التحت. هذا موديل تاع 180,000. محل تاعنا في ولاية سطيف، فطلعة تاع 14 فوق ال marché تاع الساعة وفي عين رنات. عندنا ثاني هذو les modèles ب180,000. عندنا ثاني هذا col bateau، ثاني راه من ب les tailles. غير ب180,000. واللي تحب ثاني تقلبو col normal راه يولي col normal، col bateau و col normal. وكاين الموديل تاع الصيف هذا ثاني راه solde، هذا رانا نصولديو فيه ب130,000. وهذا deuxième modèle راه ب150,000، راه ب les tailles. وعندنا les modèles هذو ثاني تاع جيلاتين راهم ثاني غير ب150,000. 150 هذو راهم ب150,000 وب les tailles. شوفها واش من طاي، شوفها اعطيها. même ثاني تاع الطرز راهم غير 150، راهم ب150,000. هذه double X. نديو هذا ونشوفوها ولا ما جاتش يخي نبدلو normal. ثاني الكراكو ثاني راه متوفر غير ب180,000.